خليونا من ال Japanese cheesecake ويلا نوجدوا مع بعض cheese الرياض اللي يجي بالتمر والقرفه. وصفته سهلة وبسيطة وتجي بزاف بنينه وكريميه كما شفتوا. للطبقة الاولى نديرو بسكوي والزبده، نخلطوهم كيف كيف ونروحو نحطوهم كقاعدة في ال moule تاعنا اللي يكون القطر تاعو من 20 22 سنتيم. للطبقة الثانية نحتاجو كريمة سائله 35% مواد دسمه، جبن ابيض، التمر، ونديروا لهم السكر البني والبيض والقرفه و la vanille. بالنسبة للسكر تقدروا تعوضوه بالسكر العادي وتقدروا تنقصوا الكمية اذا ما حبيتوش يجيكم حلو. بالنسبة للتمر انا استعملت معجون التمر اللي يتباع واجد، ميكسيتهم مليح بال bras mixeur كما شفتوا حتى نتحصلوا على قوام متجانس. بعدها نروحوا نفرغوه فوق الطبقة الاولى اللي وجدناها وندخلوه يطيب على فرن مسخن من قبل حوالي 40 دقيقة، من 35 ل 40 دقيقة على 160 درجه. بعد ما يطيب نديروه يبات ليلة كاملة في الثلاجة يبرد، وبعدها تقدروا تقطعوه وتتحصلوا على قوام كريمي وبنين، surtout وهو بارد. ذوق القرفة والتمر رائع، جربوه وخلوا لي رايكم.